اوه، مستحيل. السلام عليكم شباب، فيديو جديد، قناة ماي كيو تي في، وياكم محمد القطاني. طبعا كنت ناوي اشوف لي فيلم واحط راسي وانا، بس اكو موضوع كلش منرفزني، اكو موضوع كلش قالقني. هذا الموضوع انه اكو هواي ناس ظلوا يجيبون صندوق من الانترنت المظلم وعرضوهن، فانا قلت ليش ما اجيب صندوق؟ انا ملك المغامرات، ملك الاثاره، ملك لا لا لا، هاي ما لها علاقة بالاثاره والمغامره. طبعا انا مصور اربع فيديوهات وعلى اساس انتجها وانزلها كل يوم بيوم، بس قلت خليني اصور هذا الفيديو، هذا الفيديو كلش مهم ولازم تشوفونه للاخير. قبل لا نبدا بالفيديو، نبدي نمطط بالفيديو. وصلوا هذا الفيديو 20,000 like. ايه، تقدرون 20,000 like. وشنو 20,000 like؟ تقدرون لو ما تقدرون؟ العتاوي الزينه، نجيب لكم بزازين شيرازيه عيونهن زرق. يلا صكصكونا باللايكات. طبعا هذا الصندوق اللي جالي من الانترنت المظلم، وقبل لا استعرضه لكم لازم احكي لكم فد شغله. انا بنرجع نفتح الصندوق ونشوف شنو بيه. طبعا الانترنت اللي عندنا هسه، الانترنت هذا الظاهر، هذا يمثل تقريبا 5% من باقي الانترنت. 95% من الانترنت هذاك dark web، يعني انترنت مظلم، ذاك ما نقدر ندخل له. هذا ال dark web عبارة عن مجرمين، مغتصبين، قاتلين، قاتلين ماجورين، سفاحين، يعني وين ما الله غاضب عليه هذا الطايح حظه كلش تلقاه بال dark. فيا ترى هل من الممكن ان نروح ونشتري صندوق؟ زين، بس شغله واحده، هسه هذا اللي يروح يشتري صندوق من ال dark web ويجيبه ويطلع من عنده كيس، والله العظيم اكو واحد طلع كيس عنبة من هذا الصندوق اللي مشتري من ال dark web. شنو هالمجرم الحمار؟ هذا مجرم وتعبان على روحه واجرام وتايته بالصندوق كيس مال عنبه، لو هذا اللي جاي لي درنفيس بشوي شطه. وين اكو مجرم بهالوقت يقتل بدرنفيس؟ تحكي صدق انت؟ بس مع ذلك احنا لازم نتفائل ونصدق، يعني ما اقدر اصدق. خو اكو واحد غاثني هيك، نرفزني هيك، قاعد هنا بلغم بلغم، جزائري مدري تونسي، شعره لهنا، wow، يجب ان نستخرج. يطالع لي فخذ مال دجاجه من الصندوق. اوه، انه لحم بشري. لا لا، مو لحم بشري، هذا دجاجه، ومبين عليه ديك شراتي عراقي، يعني مو. المهم هذا الصندوق مثل ما قلت لكم، وخلينا نبلش نفتح الصندوق ونشوف شنو بيه. طبعا احنا هاي قناتنا حقيقية 100% وما بيها اي كذب، وهذا الصندوق جايبه من ال dark web. والله لا لا تحلف، لا لا تضرب. المهم خلينا نفتح الصندوق. ادري بيه صندوق يعني مال طماطه، بس هنا يعني كلاوات جاي. المهم خلينا نشوف شنو بهذا الصندوق. الباس وبي شوية دم. معقولة؟ معقولة هاي رسالة مشفرة؟ لا كذب، هاي مو رسالة مشفرة، هذا اللباس لقيت الجوارين معلقينه، يعني اللباس بينهم، وجبته خليته بالصندوق. بس المهم لازم نكمل الفيديو، لازم اكو اثارة بالفيديو. شي يسحب شمسي وبيحب شمسي من ال dark net، معقولة؟ والله قف. اوه، بطعم غريب، يمكن صانعين هذا الحب من دم بني ادم. والغلاف مالته مال القراءة مال ثاني ابتدائي. كذب، هذا الحب اشتريته بربع دينار وماكول من عنده حتى، وطاقته رطبه وصار له اسبوع بالبيت، بس ايش عبيت يعني. بس مع ذلك لازم نكمل، لازم نشوف شنو اكو بعد. حبوب؟ اوه wow، oh my God، حبوب. شي اكيد هاي الحبوب مال كبسة لو مخدرات. wow، فد شي. لا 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 لا. اوه، لا كذب، هاي الحبوب مال تسهال. ذاك اليوم منطقني اسهال من شربت من ماي، يعني تدرون احنا بالبصره شربت ماي طقني تسمم، ظليت اخذت حبوب مال اسهال طاني المستشفى، ما له علاقة بال dark web. بس لازم نكمل. اوه، جبن كاله مصدرين انه من ايران. wow، جالي من ال dark web. خلينا نذوق طعمه. تحس بيه هيك فد دهون مال، معقولة بيه دهن مال خنزير؟ اوه، فد شي. اوه لا كذب، هذا اشتريته ب 500 دينار وامس تراقيت بيه وزاد شوي وحبيت يعني، بس لازم نكمل، ما معقول انه ما نكمل. اوه، تليفون باناسونيك قديم. السلام عليكم. اكو واحد يقول لي ابن سمعته بالانجليزي يقول لي fuck. لا كذب، هذا التليفون عندنا قديم وكنا قبل يعني نستعمله كذا ما كان. بس لازم نكمل الفيديو، ما معقولة ما نكمل الفيديو. اوه، مستحيل. أوه. قيمة نجفية اجت لي من ال dark web، قيمة نجفية. wow، فد شي، بس تحس طعمها يعني بيها دهن خنزير هيك. قيمة نجفية اجت لي من امريكا من الصندوق الاسود، تخيل. wow. بجي كذب. هاي القيمة قضيت سرعة عليها ساعتين على ما وصل لي السرة وجبتها للغداء. لا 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 dark web ولا، بس شنو، احنا لازم اي اكل خرا. كافي، ما اريد نكمل، كافي. طبعا والصندوق اللي استعرضت به غراض هو صندوق مال فرن. الفرن اشتريته قبل يوم، قلت انا ليش اذب الكرتون؟ استفاد منه واجيب بيه مشاهدات. هسه خلينا نجي شوي للجد، يعني هو مو كل الجد، بس يعني ها. شوفوا، هسه انت تسالني سؤال، تقول لي اكو فد شيء اسمه شراء من الانترنت المظلم؟ اقول لك نهائيا لا، ماكو شيء اسمه شراء من الانترنت المظلم. ماكو انترنت مظلم يبيع لك الباسات، ترى هذا سوق مريدي، مو الانترنت المظلم. الانترنت المظلم بقتله، ماجورين، مغتصبين، بايعين مخدرات، بايعين اسلحه، والقائمه الطول. يعني وين ماشي زبالة واجرام تلقونه هناك، غير هذا الشيء ماكو. هسه انت تسالني سؤال، تقول لي الفيديوهات هذني جاي ينشروهن مال صندوق اسود بيروح، اقول لك كلهن كذب على الاطلاق، كلهن. جيب لي هسه اكبر واحد لو جايب 100 مليون بهيك مواضيع زباله، جيب لي، بس جيب لي اسئلة سؤال اخليه يخلص، والله العظيم اخليه يخلص وما يفك حلقه. بس اسئلة سؤال اقول له شنو الانترنت المظلم؟ تعال اشرح لي شنو. لهنا نكون صارت الفيديو، اتمنى الفيديو يعجبكم، واذا تحبون هيك نوعين من الفيديوهات قولوا لي حتى اسوي لكم سلسلة الصندوق الكذاب. اذا عجبتكم هيك نوعية من الفيديوهات كتبوا لي التعليقات ووصلونا هذا الفيديو عدد لايكات قوي حتى استمر لكم بهاي السلسله، وحتى الصندوق هذا مال الفرن ما ذبه، استعمله بالفيديوهات الجايه. المهم لهنا نكون وصلنا هذا الفيديو. اذا انت اول مرة تشوف لي فيديو فانضم لعائلة العتاوي الزينة حتى نجيب لك بزونه شيرازيه عيونها زرق وتمتع.